قذف الحب اللاف بومبينج. ايه هي مراحل قذف الحب من شريكي؟ وايه هي الاعراض اللي لو طلعت من شريكي اعرف ان هو بيقذف الحب عليا؟ واتصرف ازاي في وضع زي ده؟ بس قبل ما اجاوب على السؤال ده بقى خليني اسلم عليكم واقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سلام سعد ويلا بينا نبدأ الحلقة. بس ما تنساش ان انت تشترك على القناة وتفعل زرار الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. وما تنساش ان انت تعمل شير للفيديو وتعمل شير للقناه عشان نقدر نوصل لاكبر عدد من الناس ونفيدهم. ويلا بينا. قذف الحب هو شكل من اشكال التلاعب النفسي والتلاعب العاطفي. شريكي بيعمل ده علشان يتحكم فيا ويتحكم في العلاقه. ده غير ان الشريك اللي بيعمل ده او الشخص اللي بيعمل ده هو شخص بيكون عنده صفات من صفات الشخصيه النرجسيه traits، يا الا بيكون هو شخص نرجسي بالفعل عنده اضطراب النرجسيه، يا إلا إن هو كمان بيكون عنده اضطراب التعلق، اللي هو ممكن يكون عنده تعلق قلق أو تعلق تجنبي أو أيا كان نوع التعلق ده عامل إزاي. الشخص اللي بيمارس اللاف بومبينج أو قذف الحب هو شخص بيكون عنده صعوبة في الثقة في الآخرين وبيكون عنده اعتمادية عالية جدا على الآخرين. المرحلة الأولى بقى بيبدأ الشخص ده يعمل إيه؟ بيدخلك في مرحلة شهر العسل، اللي هو الحياة حلوة قوي، بيديلك الحب، بيديلك الاهتمام، بيديلك الرعاية، بيديلك كل حاجة انت محتاجها ومحتاج ان انت تعيشها ومحتاج ان انت تحسها، لدرجة ان انت بتقول مستحيل، ده انا خلاص لقيت حب حياتي، ده هو ده الفارس المغوار اللي جايلي على الحصان الابيض وحاطط التاج على راسه. وبعد كده ندخل على المرحلة اللي بعد كده. المرحلة اللي بعد كده بيبدأ التحكمات واحدة واحدة تظهر وتبان، اللي هو مثلا يبدأ يتحكم في انت بتشوف مين او ما بتشوفش مين، بتخرجي مع مين او ما بتخرجيش مع مين. بيبتدي يبقى عايز يستولى على طاقتك ووقتك، يبتدي يتحكم في كل حاجة خاصة بيك، ولو انت ما عملتش اللي هو عايزه يبتدي ان هو يتقمص منك ويبتدي ان هو يتضايق منك ويحسسك بالذنب وباللوم. المرحلة بقى الأخيرة اللي هو مرحلة الشك، اللي هو يبتدي الفار يلعب في عبك، في حاجة مش مظبوطة، في حاجة مش صح، فتروحي للشخص وتقولي له على فكرة انت طالع منك كذا وكذا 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 وانا مش مرتاحه، في حاجه مش مظبوطه، فيبتدي اللي قدامك يشككك في قواك العقليه، ممكن يتريق عليكي، ممكن يضحك عليكي، ممكن يكابر، ممكن يقلب عليك الترابيزه، لدرجه ان انت تبتدي ان انت تبقي حاسه ان انت اللي فيكي مشكله وان انت اللي فيكي حاجه غلط، ويبتدي بقى كمان ممكن يهددك بالزعيق او بالضرب او ان هو هيطلقك او هيسيبك يعني، او ممكن كمان ان هو يسيبك. فمن الاخر كده هتحسي في الاخر ان انت مضطربه وان في حاجه مش مظبوطه اصلا في العلاقه. ايه بقى الاعراض اللي لو طلعت من شريكي اعرف ان شريكي بيمارس قذف الحب عليا؟ رقم واحد، الهدايا الكتير، الكلام الحلو الكتير السريع. احنا لسه عارفين بعض من اسبوع، انا بحبك، انا بموت فيك، انا بعشقك، انت الدنيا، انت الاخرة، انت احلى راجل في حياتي، انت احسن راجل في حياتي. فمن الاخر كده هتلاقي ان الشخص عمال معطاء بزيادة وبسرعة وبعمق وبقوة، مع ان احنا لسه مش عارفين بعض يعني عشان كل ده يحصل. هتلاقي برضو ان الشخص عايز يرتبط بيكي بشكل سريع جدا وبشكل جنوني جدا، اللي هو يلا نرتبط بكرة، يلا نتجوز بكرة، انا عرفتك النهاردة وهنتجوز بكرة. ده مالوش اي علاقة بان الشخص عايز يستتر ويتجوز في الحلال ويعني ما يغضبش ربنا، دي ملهاش علاقة. لكن هتلاقي ان الامور بتمشي بسرعة لدرجة انت مخوفاكي، ماشية برتم سريع جدا، الامور مش ماشية بهدوء، اللي قدامك متلهوج ومستعجل وعايزك وبيحسسك بمشاعر فياضة وانتوا لسه عارفين بعض امبارح وعايز يتجوزك بكرة. هتحسي ان السرعة بتاعت العلاقة فيها حاجة غلط ومشككاك. هتلاقي برضو ان الشخص دايما عايز وقتك وطاقتك ومجهودك وكل حاجة فيكي تبقى له لوحده. يعني انت ما عندكيش وقت لاصحابك، ما عندكيش وقت لاهلك، ما عندكيش وقت لاي حاجة، ولو اتجوزتوا هيمنعك بالطريقة او بالاخرى عن اهلك وعن صحابك وعن اي حاجة، هيشغلك. هتحسي ان انت وجوده في حياتك، يعني لو هو ما عملش ده بشكل مباشر ومنعك بشكل مباشر، هتلاقي ان هو وجوده في حياتك مالي حياتك لدرجة ان انت ما بقيتيش عندك حياة تانية مع ناس تانية. وممكن مع الوقت بقى تقولي له انا محتاجه حياتي، اصل انا بعت حياتي عشانك، اصل انا عملت عشانك، اصل كذا اصل كذا، فيقول لك والله انا ما طلبتش منك ده، انت اللي عملتي ده من نفسك، انت اللي اديتيني، انا ما طلبتش منك حاجه، مع انه في الاساس هو اللي كان بيتسحلب ان هو ياخد وقتك ويشغلك ويبعدك عن كل الناس اللي موجوده في حياتك. تنسوش انا عملت فيديوهات عن ازاي ان انت تفرق ما بين العلاقه الحب والتعلق، وازاي ان
انت كمان تتخطى شخص انت كنت في علاقة معاه، وكمان برضو عملت ازاي تجذب علاقات صحية وسوية في حياتك، وازاي تكشف الشخص السام اللي موجود في حياتك، وكمان عملت ان انت ازاي تجذب علاقات الحب في حياتك. كل الفيديوهات دي هسيب لكم لينكاتها في صندوق الوصف. ولو بدأت تقولي لأ، هيبدأ ان هو ممكن يتعامل معاكي بشكل تجنبي، ممكن ان هو يديكي صمت عقابي، ممكن ان هو يبتدي يحرمك من الكلام الحلو اللي هو كان بيقولهولك، ممكن كمان يهددك بالطلاق او بالبعد، او ان هو هيهجرك وهيمشي ويسيبك. لما بتكوني بقى راضياه وانتي لوحدك وما بتخرجيش مع صحابك وما بتديش وقتك لأي حاجة تانية، هو بقى بيبدأ ان هو يديك الحب بزيادة والاهتمام بزيادة الرعاية بزيادة، ويبتدي ان هو يغرق عليكي بالمشاعر الفياضة اللي تخليكي وتربطيها في دماغك انه انا عشان لوحدي، ده بشكل لا واعي بيحصل، ان عشان انا لوحدي وانا مدياله كل وقتي وطاقتي فهو بيحبني، فانا دايما عشان احس ان انا محبوب انا محتاج ان انا اكون لوحدي، فهو كده يرضى عليا ويديني الحب. هيغير عليكي طبعا، وهيحسسك ان انتي يا ما هنا يا ما هناك، انا بغير عليكي مع ان انا لسه عارفك من 3 ايام امبارح عادي، هتصل بيكي 24 ساعة، هرن عليكي دايما، هبعتلك رسائل دايما، ههتم اسمع افكارك دايما، هبتدي احس اسمع يعني حزنك وزعلك دايما، هبتدي ان انا اتصل بيكي انت فين، اكلتي ايه، شربتي ايه، بتعملي ايه، بشجعك، باخد بالي منك. كل دي شكل من اشكال قصف الحب، لانه بيحصل بشكل سريع وبشكل مبالغ فيه. اتصرف ازاي مع شخص زي ده؟ ولا حاجة، ابعدي، ابعدي وامشي واهربي واجري، وما تغيريش حد، وما تحاوليش ان انتي تصلحي حد، وما توديش حد للدكتور، اللي عايز يروح للدكتور يروح للدكتور مع نفسه ومع حاله. المهم ان انتي تحطي حدود ما بينك وما بين اللي قدامك، لو انتي قادرة تسيبيه سيبيه، لو انتي مش قادرة تسيبيه تحطي حدود ان انتي ما تتأذيش من اللي قدامك. انا كده جاوبت على السؤال. لو عجبك الفيديو ما تنساش ان انت تشترك على القناة وتفعل زرار الجرس عشان يوصلك مني كل جديد، وما تنساش ان انت تعمل شير للفيديو، تعمل شير للقناة عشان نقدر نوصل لاكبر عدد من الناس ونفيدهم. كان معكم مسلم سعد، وتابعوني.